Yay، hello شباب، بنات، شو اخباركم؟ رجعنا في فيديو جديد ومقطع جديد. بس قبل لا نبدا، like واشتراك وتفعيل زر جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد. ويلا خليكم ويا الفيديو و bye bye، يا bye bye، ويلا مشاهدة ممتعة. هسه خل اسوي ال pickaxe. هاي ما تصير، مقلشة مقلشة. خل ادوس عليها. ماكو glitch، glitch. شوف، اها، بالقوة بالقوة، يعني حرفيا. بس يلا خل اروح اكسر هذا، بس الباب باب الباب. يلا خل اروح اسوي لي كهف، ها، على مود تطلع لي موارد، حركات. النوب هناك اسوي لي مزرعة، ويعني حركات حركات يعني. لحظة، واحد اثنين ثلاثة، واحد اثنين ثلاثة. الأخبار هاي، يلا. بس هذا بيه مشكلة، يعني ال shovel شلون يعني ما يكسر الحجر؟ شوفوا بسرعة، شوف، ماكو، يعني اتاخر. هسه بهذا ال pickaxe بسرعة بسرعة بسرعة، حرفيا بسرعة. شباب اسف، يعني هاي شلون يعني اذا نسيت الاشياء هي تقول هاي شلون مترجمة. هسه خل احفر، نطلع من موارد واسوي المزرعة، بوابة netherite، ونختم اللعبة. انه نسوي لنا mod بالكت من اكبر هيجي، يعني اسوي له mod وما ادري شنو. ايه، بنفكر اجيب الحاسبة، ان شاء الله تصير عندي حاسبة. انا من يصير عندي حاسبة، يعني شلون هو اسوي، ويعني اسوي لي mod هيك تدخلون وياي سوا، يا ما ادري شني. هسه بس خل احفر، شوف، يلا خل احفر. اليوم صار دق ملاطم، وايام نص هسه شوية يجي الزومبي هذا الورع قال التصوير، موتني موتني، بس يضرب سريع سريع حد ما جبت يركض وراي ورا النهر، طب قتلته. هسه هذا شوف المالت مالته، ورع صغيرون ورع صغيرون. يلا سوري، عراقي، كشاني، عربي، ماني كاشين امريكي كنا. لا لا، خل اسوي هدية الصبح شوي هنا. ايه، هيك من البداية تكسير تكسير، كسر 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 كسر. ماكو diamond شي. يعني من نوصل للأخير ولا أسوي الحفرة الكبيرة عميقة، منها يعني نفق ومنها نفق. نخطط انه بالحلقة يعني الجاية أو اسوي شلون مزرعة ومدري. لا يا غبرة، راح ينكسر، ما احصل شي. راح اسوي هذا pickaxe. يلا خل اروح pickaxe. اي pickaxe، بس شنو؟ حجر، يعني اقدر اكسر بيه هاي. امشي، خل افتح الباب. هذا بس خل اسوي pickaxe حجر. ما عندي خشب، خل اروح اجمع خشب واروح اسوي لي pickaxe من حجر. متمنى يعني يسرع علي هاي يعني التكسير. نشوف، هاي ما اقدر اكسر بيها. نجمع بسرعة، بلوكتين بلوكتين، ليش بلوكين؟ يلا خل اروح احللها واسوي pickaxe حجر، اسوي pickaxe حجر. نوب ارجع احفر، اسوي منها نفق ومنها نفق ومنها نفق. بس شباب اشتركوا، شنو السالفة؟ يعني خلنا نوصل 200 مشترك بأسرع وقت قبل لا يخلص هذا الأسبوع أو هذا الشهر. هسه خلنا اسوي هذا ال pickaxe، بس اشتركوا اشتركوا. اسوي ردة فعل على 1000 مشترك او على 200 مشترك، اسوي ردة فعل وما ادري شنو. يعني يلا خليها هسه اسوي pickaxe حجر. يلا خلي اسوي pickaxe الحجر. يلا هذا نظام الاغراض. ماكو، بس مصر مقلشة مقلشة، حرفيا glitch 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 glitch. يلا ساعة كاملة، يلا يصير. شوف، ما shovel. ولا هاي مال حراثة. اي هيجي هيجي من البداية. يلا كافي، يلا خل نروح اجيب هاي. هسه خل نروح اكسر. ايش تقولون شباب؟ يعني ماكو الباب، كل شي مقلج. هاي يعني منطقة اجيت اول شي جبت، تعرفون جبت مو TNT، لا، هاي اللي تحرق، نسيت اسمها، حقت المنطقة كلها هي والاشجار. هذا قرر، خل نشوف شو عنده. ما عنده شي. اوف، تطوير. لا يا معود، ما اطور، انا اشتري. وين ذاك؟ يضرب بيهم، يضرب بيهم، ما يضرب بيه. شلون؟ تعال ابلع ابلع، كرهني بحياتي قبل التصوير. كل ساعة هذا ال noob الصغير، هذا الورع الصغير. وين راح صغير؟ إيه، الورع الصغير، اسمه نسيت اسمه، هذا ابن الزومبي، الزومبي ابن الزومبي، قتلني 3000 مرة، وكان عنده سيف متطور، netherite متطور، يعني سيف netherite متطور، وانجلدت قبل التصوير. فشنو سويت؟ جبت ولاعة، حرقت المنطقة كلها بالأشجار اللي بيها، يعني مدخل الأشجار. نوب جبت مي على مود يوخر شنو العشب، حطيت المي على المنطقة كلها. جيت جبت نشافات، نشفت المنطقة. نوب هسه خل نكسر. ايش تقولون شباب؟ هي هاي اخر نزلات. نوب هسه غطي المنطقة وسوي له حفر. بالحلقة الجاية شباب شو اسوي؟ ما نحل الفيديو هسه. بالحلقة الجاية اطور يعني السيف، ال pickaxe، ال shovel، كل شي اطور اطور اطور، اخليها التطويرات full. okay، هسه شو اسوي؟ احفر هاي، اجي احفر هنا. شنو يعني النوب هسه هاي بس شوي وانا الفيديو فشوي. فش اسوي بالحلقة الجاية؟ عود اسوي لي نفق لقدام. انا راح اسوي هسه نفق يمين، نفق يسار. النوب هسه راح احفر هاي اللي قدام مقدمة، يعني ما تخلي لا اصعد لا انزل. اللي هو بسوي لي شلون بيت، لا، هاي يعني منا نار ومنا نار، اجمع يعني شلون اسمه، لا اقول لا، اي اجمع مال بوابة ال Nether واسوي له بوابة ال Nether، وهاي اسمه اجمع مي واجمع حمينة نار، اخبط هنا، يعني شلون احط ثلاث بلوكات، يعني احفر واسمه احط نار من هنا ومي من هنا وبلوكة اللي قدام على مود النوب احفرها، النوب يطلع لي redstone واسوي بوابة ال Nether واروح وختم اللعبة. النوب يا ختم اللعبة، النوب اسوي لي بوابة ال Nether، لا مو ال Nether، هذيك النوب اروح للتنين اكتله ونختم هاي ال map ونسوي لنا map جديد. okay لو مو okay؟ هسه بهذا الحال متغطى ببطانية وقاعد اسجل لكم الفيديو، وهسه يعني تعب تعب وحر تصمت هسه، والجو تراب ومدري شنو، يبغى النفس حرفيا. وانا قاعد مو اصور.